والله يعني كان اكو ناس يجوز تستهزئ، يعني عبالها يعني انت شنو هي طوبة ماخذ الموضوع جد، بس والله الموضوع بي خنقه، بي يعني ما ادري شلون اقول لك، بس والله احس اكو حسرة بداخلي، يعني لان هو المتفرغ الوحيد احنا عندنا كرة القدم بصورة عامة احنا كشباب، وخصوصا ريال مدريد. فدا احس اكو شيء واقف هنا عندي والله العظيم، والله حتى ما اعرف شو احكي والله صراحة، والله ما ادري شنو احكي وما ادري شنو اقول، لان تخيل انت متفرغك الوحيد اللي جاي، يعني اعرف انا كرة القدم مو كلها فوز، مو كلها انتصارات، بس مو بهاي الطريقة، خصوصا انا يعني هواية والله صدق انا هواية جاي اعاني بحياتي بهواية امور، فاحس هذا المتفرغ الوحيد بحياتي، وتخيل المتفرغ الوحيد بحياتك انت جاي ينقلب عليك سلبا ودا تحس بحزن، والله هواي اشياء جاي احس بيها والله العظيم. ف hard لك، ما ادري حتى ايش احكي والله صدق ما لي واهس اي شيء اقوله.